السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. فيديو اليوم هو طريقه تحضير شاي اونطرمي بالخوخ وبافاروا فاني اللي كتجي اكثر من رائعه، ما تشبعوش منها ولا اروع. هنا غادي نخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. بالنسبه للمقادير تاع لاجينواز غادي يحتاجوا فيهم 2 بيضات، 60 غرام تاع الدقيق، 60 غرام تاع سنيده. في واحد البول اللي كيكون ناشف غادي ديروا فيه 2 بيضات على هذا الشكل، وغادي تجيبوا الباتور وتطربوهم. من بعد ما يوليو لنا على هذا الشكل نبقاو نضيفوا ليهم سنيده بشوي بشوي على دفعات. هاد الطريقه الا صايبتوا بها لاجينواز تاعكم كيطلع لكم البيض اكثر ما كديروش البيض وسنيده دقه واحده. من بعد ما كيضاعف الحجم تاعو كيولي ابيض على هذا الشكل كما كتشوفوا، غادي نطفيو الباتور. شفتوا كيولي حتى الخليط ثقيل، ما كيبقاش خفيف. من بعد هنا غادي يجيبوا 60 غرام تاع دقيق وغادي يغربلوها حتى هي، غادي نبداو نضيفوها على مراحل. نخلطوا الجينواز بحركه دائريه باش ما يهبطناش الخليط. من بعد هنا غادي نجيبوا واحد اللاطه غادي ندهنوها بالزبده، غادي ندهنوا بابي كويسون بالزبده تفاديا باش ما تلصقش لنا الجينواز، وغادي نخويو الجينواز على هذا الشكل. غادي نحاولوا نصايبوها. هنا ما مهمش الشكل تاعها لانه في الاخر غادي نقطعوها. حاولوا تسرحوها ما تجيكمش عاوتاني غليظه بزاف. من بعد هنا غادي ندخلوها الفران على درجه 180، تشعلوا ليها التحت ومن بعد ما طيب تشعلوا ليها الفوق. بالنسبه لكليه الخوخ غادي يحتاجوا هنا تقريبا واحد 2 خوخات متوسطين. غادي يحتاج واحد المعلقه ونص تاع سنيده وواحد المعلقه ونص تاع النشا. بالنسبه لهنا شديت الخوخ وطحنته ومن بعد درتو في واحد الكاسرونه وغادي نضيف ليه سنيده، غادي نردو فوق النار تيغلى لنا الخليط. هنا من بعد ما غلى لنا الخليط تاعي ضفت ليه النشا وحركته، وهنا جبتو في هذا الليمون اللي فرشت ليه بابي سولفيليزي في الاول وعاد غطيته بابي سولفيليزي على هذا الشكل كما كتشوفوا. ومن بعد غادي ندخلوه للمجمد باش يجمد لنا الكولي ليله كامله. بالنسبه للبافاروا فاني غادي يحتاجوا فيها لا كريم انجليز اللي غادي يحتاجوا فيها 2 صفار البيض، 60 غرام تاع سنيده و150 مليلتر تاع الحليب. هنا في واحد الكاسرونه غادي ديروا الحليب وغادي نردوه فوق النار، وهنا في واحد البول غادي نديروا سنيده وبيض وصفرة البيض تولي لنا بيضين تتفتح اللون تاعو. من بعد انا ضفت لها الحليب ودرتها فوق الكاسرونه تيولي لنا
الشكل تاعها على هذا الشكل. كنخشيو سباتول كنديروا واحد الخط الا ما تلاقاوش ني طابت ولا جدتنا لا كريم اونغليز. دابا غادي نخليوها تبرد وندوزو للمرحله الثانيه. هنا غادي نشدو واحد 150 ملل تاع الكريمه وغادي نطلعوها. هذا هو القوام تاع الكريمه. هنا غادي نبداو نضيفو ليها لا كريم اونغليز بشوي بشوي. ونحركو من الفوق لتحت باش ما تهبطلناش لا كريم. غادي نبقى مستمر على هذا الشكل حتى نسالي الكميه كامله اللي عندي. دابا غادي ندوزو المونتاج تاع لو كيك. غادي نحتاجو كوليه د الخوخ، هاد السيليكون، لا كريم والجينواز. اول حاجه هنا درت لا كريم في بول باش تسهل عليا. درت اول حاجه لا كريم. غادي نديرو المونتاج على لونفيرس يعني بالمقلوب. درنا لا كريم هو اول حاجه، ومن بعد غادي نديرو ليه الكوليه د الخوخ. غادي تقادوه على الشكل تاع لو مو تاعكم. من بعد انا غادي نديرو كوليه د الخوخ، غادي نديرو الجينواز. من بعد انا ما صايبنا لي كيكه تاعي غادي نجيبو بابي سوفيزي وغادي نديرو لا لو كيك. ودابا غادي ندخلو المجمد ليله كامله اولا على الاقل واحد 7 سوايع، ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله. بالنسبه لمقادير الجليكوز غادي نحتاج واحد 75 غرام تاع شوكولا، 80 غرام تاع سنيده، 75 غرام تاع الجليكوز، واحد 50 غرام تاع كريم ليكيد، و40 غرام تاع الماء. اول حاجه هنا في كاسرونه درنا الجليكوز وغادي نضيفو ليه الماء وغادي نضيفو ليه سنيده وغادي نردوه فوق النار حتى يغلى لنا الخليط تاعنا. وهنا في واحد لو بول غادي نديرو الشوكولات مع لا كريم ليكيد وغادي نضيفو لهم الخليط اللي غلا اللي كيولي لنا على هذا الشكل. غادي نخويو وغادي نخليو واحد شويه، ومن بعد غادي نبداو نحركو تولي لنا الخليط تاعنا على هذا الشكل تيذوب لنا الشوكولا مزيان. بالنسبه لهنا انا خديت شويه تاع باش نصايب لا كولور اورانج، ما عنديش لا كولور اورانج، غادي نخرجها من الصفر والحمر. هنا درت شويه الصفر وضفت شويه الحمر. بالنسبه انا هنا كي خرجت لا كولور اورانج بديت كنضيف شويه تاع الصفر حتى خرجت ليا لا كولور اورانج. ما ضفت لها حتى شي حاجه، تنضيف هي الصفر انه هنا كما كتشوفوا لا كولور كانت فونسي، يعني ضفت لها الصفر باش تولي لنا اورانج. من بعد هنا خرجت لونطرومي من الثلاجه، راه بكل سهوله راه كتحيد لكم من اللومول. هنا درتها فوق واحد الشبكه ودرت تحتها هاد المول باش
الا خويت الكلاصاج تخوى ليا في التاعت، ومن بعد هنا غادي نبداو نخويو الكلاصاج. شتو راه ولا ليا اورانج. بالنسبه للكلاصاج كنخليوه يبرد حتى تولي فيه تقريبا واحد 30 دوغري سلسيوس. عاد كنخويه فوق لو كيك. هذا هو الشكل النهائي تاع لونطرومي بالخوخ وبافاروا فاني اللي كيجي ولا اروع. انا هنا زوقتها بات وشوكولا وشويه العقيق لي اورانج وبيض. كيتمنى لا فيديو تعجبكم، وتتمنى انه حتى لونطرومي حتى هي تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك، والا كنتو جداد في القناه ما تنساوش ديروا ابوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد تاع الفيديو. بالنسبه لهاد لونطرومي راه ناجح 100%، انه مكوناته كلها مضبوطه. الا جربتوها وقول لي في التعليق كيف جاتكم، وفرجه ممتعه. الى فيديو قادم ان شاء الله.